أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي. الله ما شاء الله. طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. زينت ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس يفتح عليك ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. قال إني جاعلك للناس إماما قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين جميل جدا ما شاء الله. زادكم الله علما وعملا. آمين يا رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا أيوة ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ما شاء الله ما شاء الله. تقبل الله. قال وما كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. آمين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. سبحانك يا رب إنك أنت السميع العليم. تقبل منا جميعا. آمين يا رب العالمين. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا. ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. تاب الله علينا إن شاء الله. آمين. آمين. إنك أنت التواب الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا جميل جدا ما شاء الله. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله.